كان سكران ايه بس ما كان عم بيطهوش. هو لأنه سكران كان عم بيقول اللي جواته. لأنه مزبوط. شو يعني؟ يعني مزبوط. باسم بحبني إلي وتجوز أختي لأنه بتشبهني. كان عم بيقصصها كل أيام حياتها لأنه مش أنا. كل عمري كنت شايفة حالي عليه. تجوزها إلها لحتى يقصصني إلي. انتقم منها كرمالي. انت لو بتشوفي كيف كان ناطرني قدام البيت انا وعم وصل الاولاد، شو كان عامل بحاله وشو كان عامل بشعراته. لو بتشوفي كيف كان مرتب حاله، كان عم يجرب يقرب مني. لما خبرني صرت عم بتذكر الاشياء. مزبوط، كل عمره كان يتصرف معي بطريقه غريبه. كل عمره كان غريب. كانت تعرف حنين أو اللي كانت حاسة إنه ما بحبها. مش هيدا المهم هلا. ولك كيف مش مهم؟ كيف؟ مهم؟ أنا قلبي محروق محروق. أو لك شو كانت تعرف؟ كانت تعرف كثير أشياء. كانت تعرف إنه بحبني إلي؟